هلو يا أصحاب. النهاردة كان يوم مميز جدا في القصر الثقافي. من أول ما دخلنا شفنا اللوحات الجميلة والمشغولات اليدوية التحفة دي. بجد حسينا إننا دخلنا عالم من الإبداع والفن. وبعد كده دخلنا مكتبة فيها كتب وألوان وصلصال ولوحات رسم إبداعية، وكمان لعبت ورسمت أنا ومارو. المكان فعلا بيشجع الأطفال على الثقافة والفن والإبداع. وكمان كان في حفلات وعروض فنية جميلة أوي أوي، من ضمنها النشيد الوطني بلغة الإشارة اللي ماروسكا قدمته، وكانت قمر فيه خالص. كيلو بامية القطة العالمية، كيلو باميوس. أنا طلعت وحدتني مساجيبك. أنت حكيم ولا تبات؟ أنا حكيم حاكم وقت اللعب أروح والعب. يعني لما اتفرج على التلفزيون لحد الصبح واقوم من النوم براحتي. هو ده كلام برضه يا دياب؟ يبقى مامتك عندها حق. 1 2 3. ايه ده؟ هو بيعوموا ولا ايه يا ولاد؟ 1 1 3 وناويل؟ 4 وناويل؟ وانت أغلى وطن وانت أعلى مكان.
القصر الثقافي مكان يستحق الزيارة، فيه فن وموهبة وبهجة مصرية أصيلة. ودي كانت لمحة صغيرة من يومي في القصر الثقافي. كان نفسي أعرض لكم حاجات أكتر من كده، بس مش عايزة أطول عليكم في الفيديو، واستنوني في الفيديوهات الكاملة قريب قوي إن شاء الله، عشان تشوفوا كل العروض والأنشطة الجميلة اللي شفناها في القصر الثقافي. باي باي.